مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتنا. أخبار اليوم باش نحكيو فيها على النظر في قضية عبير موسي، للأحداث اللي قاعدة صايرة في صفاقس، وقرار المؤتمر الدولي حول الهجرة في ليبيا. ما تنسوش الاشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد. قررت دائرة الاتهام التاسعة لدى محكمة الاستئناف بتونس تأخير النظر في قضيتين مرفوعتين ضد رئيسة الحزب الدستوري الحر عبير موسي إلى تاريخ 31 جويلية، مع رفض الإفراج عليها بعد تقدم هيئة الدفاع بمطلب في الإفراج الوجوبي. هذا حسب ما أفاد به المحامي نافع العريبي. يشار إلى أن القضية الأولى راجعة من محكمة التعقيب، وهي المعروفة إعلامياً بقضية مكتب الضبط برئاسة الجمهورية، وين تقرر رفض الإفراج عن عبير موسي وتأخير النظر في القضية إلى جلسة 31 جويلية الحالي. فيما تعلقت القضية الثانية بشكاية رفعتها الهيئة العليا المستقلة للانتخابات ضد رئيسة الحزب الدستوري الحر من أجل تهم تتعلق باستعمال شبكات وأنظمة معلومات واتصال للإنتاج وترويج أخبار زائفة بهدف الإضرار بالأمن العام، وين تقرر إحالتها على الدائرة الجنائية. من جهة أخرى، في صفاقس إيقاف مجتازين أفارقة قاموا بالاعتداء على أعوان من الحرس البحري، وين أذنت النيابة العمومية بالمحكمة الابتدائية صفاقس 1 بمباشرة الأبحاث مع 38 من المجتازين من جنسيات دول جنوب الصحراء استعصوا رفض الامتثال لإشارات دوريات للحرس الوطني بالتوقف، كما قاموا بالاعتداء بالعنف على عدد من الأعوان. هذا حسب ما أفاد به هشام بن عياد وكيل الجمهورية والمتحدث الرسمي باسم المحكمة الابتدائية صفاقس 1. وأضاف أنه تم تعهيد الفرقة المركزية الأولى لمكافحة الإجرام ببن عروس لمباشرة الأبحاث في شأنهم. وفي تفاصيل القضية أنه في حدود الساعة 3 من فجر يوم أمس، وأثناء قيام دورية للحرس الوطني في معتمدية جبنيانة بعملية تمشيط وحراسة للسواحل في إطار مكافحة عملية اجتياز الحدود خلسة، تم التفطن إلى مركب حديدي على متنه عدد من المهاجرين غير النظاميين من دول جنوب الصحراء، وتمت الإشارة عليهم بالتوقف، غير أنهم لم يمتثلوا واستعصوا وقاموا برشق الأعوان بالحجارة والمواد الصلبة، ثم بمحاولة السيطرة عليهم قاموا بالتصدي العنيف لأعوان الدورية، كما تمكنوا من افتكاك زورق صغير للحرس البحري وعلى متنه أعوان، وإثر ذلك تمت ملاحقة هؤلاء والإمساك بالزورق والمجتازين، وين اتضح أنه أحد الأعوان كان يحمل آثار عنف حسب ما نقلته عدة إذاعات. بخصوص ملف الهجرة، تم إقامة مؤتمر في ليبيا شارك فيه رئيس الحكومة أحمد الحشاني وزير الداخلية بتعليمات من رئيس الدولة قيس سعيد، وين أكد رئيس الحكومة أحمد الحشاني في كلمته خلال مشاركته في منتدى الهجرة عبر المتوسط اللي نظمته حكومة الوحدة الوطنية الليبية بالعاصمة الليبية طرابلس، إنه مشكلة الهجرة غير النظامية تمس دول الشمال والجنوب نتيجة الفقر والتغيرات المناخية أساساً، ودعا إلى معالجتها موضوعياً وجماعياً. كما شدد أحمد الحشاني على ضرورة توفر حلول سياسية بالبلدان الأصلية للمهاجرين ومعالجة مشكلة الهجرة اقتصادياً بتوفير الخبز والماء والاستثمار في البلدان الأصلية، وبين أن الحلول يجب أن تكون جماعية بدول أصلية ودول العبور والاستقبال، واعتبر أنه حل ملف الهجرة ليس أوروبياً بل جماعياً. وقال إنه أعداد المهاجرين غير النظاميين وصلوا في غضون أيام في العالم إلى 2,000,000 مهاجر، وبين إنه بلدان تونس وليبيا والجزائر هي الأكثر عرضة لعبور أمواج المهاجرين، وبين إنه تونس تواجه الإشكال هذا وتبذل كل الوسائل اللوجستية والمادية للتعاطي معه، لكن المساعدات اللي تم ضخها قليلة جدا، وإنه يجب مساعدة تونس على مواجهة هذه الظاهرة الغريبة على تونس. كما أكد أنه تونس تفتخر بانتمائها للقارة الإفريقية وهي بلد ديمقراطي يطبق القانون على الجميع، وشدد على أنه معلومات مغلوطة تروج عنها في علاقة بالهجرة غير النظامية، وبين أنه تونس تفعل كل ما بوسعها لاحترام الحقوق الإنسانية للمهاجرين. كما انتظمت صباح يوم أمس بأحد النزل بطرابلس 2 جلسات تم من خلالهم نقاش حول موضوع الهجرة غير النظامية بمشاركة رؤساء الدول المشاركة ورؤساء الحكومات وعدد من ضيوف المنتدى. يشارك أيضا في المنتدى اللي دعت له حكومة الوحدة الوطنية الليبية برئاسة عبد الحميد دبيبة وفود رؤساء دول وحكومات ووزراء داخلية بعدد من البلدان الإفريقية والأوروبية. وانتظمت صباح يوم أمس بأحد النزل بطرابلس 2 جلسات تم من خلالهم نقاش حول موضوع الهجرة غير النظامية بمشاركة رؤساء الدول المشاركة ورؤساء الحكومات وعدد من ضيوف المنتدى. يشارك أيضا في المنتدى اللي دعت له حكومة الوحدة الوطنية الليبية
برئاسة عبد الحميد الدبيبة، وفود رؤساء دول وحكومات ووزراء داخلية بعدد من البلدان الإفريقية والأوروبية، منهم رئيس الوزراء الإيطالية جورجيا ميلوني، ورئيس الوزراء مالطا، ورئيس تشاد، ونائب رئيس مفوضية الاتحاد الأوروبي، ووفود من جامعة الدول العربية، ومفوض الاتحاد الإفريقي للصحة والشؤون الإنسانية والتنمية الاجتماعية، وممثلون عن بعثة الأمم المتحدة للدعم في ليبيا، والمفوضية السامية لشؤون اللاجئين، والمنظمة الدولية للهجرة، وكوميسا السوق الأوروبية المشتركة شرق وجنوب، وتجمع دول الساحل والصحراء. ويأمل المنظمون من خلال المنتدى هذا إيجاد حلول عملية للهجرة غير النظامية بالمتوسط، وأن يكون المنتدى منصة نقاش لتعميق النظر حول الظاهرة هذه، كما يهدف منتدى الهجرة عبر المتوسط إلى إيجاد حلول شاملة للهجرة غير النظامية، وإلى الحد من تدفق المهاجرين غير النظاميين، وإلى التنسيق المتكامل بين بلدان المنشأ والعبور، والمقصد للمهاجرين في مسألتي التنمية والأمن.